سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم وتجربوا هذه الوصفة. حنوجد معاكم تحلية توجد تمتم خفيفة بزاف بنينه بذوق الشوكولا، بصح ما فيهاش شوكولا. نقول لكم تبعوا الفيديو حتى الاخر. التحلية هذه راح نديرها في هاد les verrines تاع الزجاج. هنا كانت عندي كمية تاع موسكوتشو، خديت هكاك واحد 3 مرصوات تاع موسكوتشو ورحيتهم مليح في الروبو. راح نجي نعمر les verrines دياولي، في كل وحده حندير حوالي 2 مغارف. انا هنا درت موسكوتشو مرحي، نتوما تحبوا ديروا بسكوي ولا صابلي تفتت لكم ولا اي حاجة كيما تحبوا. نجي نسقمهم هكا مليح بيدي كيما راكم تشوفوا باش السطح تاعهم يجي مليح. دوك نسي نقرب لكم وحده، شوفوا ما درتش كمية بزاف، قلت لكم حوالي 2 مغارف برك. ونروح نوجد الطبقة الثانية. واش راح ندير؟ عندي نص لتر تاع حليب، رايحة نضيف لها كيس تاع flan ذوق شوكولا. قلت لكم نص لتر حليب، كيس تاع flan ذوق شوكولا. رايحة نزيد هنا 4 مغارف كبار تاع سكر عادي. هنا الحلاوة راح تجي مليحة، ما تجيش مرة وما تجيش حلوة بزاف، حلاوة معتدلة. راح نضيف لهم مغرفه كبيرة تاع كاكاو بني، وبلا ما نصفي بلا والو، parce que هذا الخليط راح نحطوه يغلي فوق النار. ومغرفه تكون مليحة معمره مليح تاع مايزينا. نجي نحكم هكا ال fouet تاعي، نبقى نخلط مليح، وبهذه الطريقة نروح نحرك فوق النار. حنحطهم على نار متوسطه، نبقى نحرك حتى نشوف الخليط هذا رفد الغليه ديالو. شوفوا بهذه الطريقة، وتحسوا الخليط شغل بدا يعقد شوية parce que فيه المايزينا. وعلى بالكم ال flan مع الحليب كيفاش القوام كيفاش يولي. هنا هاوليك القوام ديالو، شوفوا كيفاش راهو. دوك نجي نعمرهم وهو هكاك سخون هاد الخليط، نروح نعمر les verrines دياولي. وشنو قبل ما نخليش هذاك الموسكوتشو ناشف، رايحة نجي نشربو بشوية حليب. راح ندير له مغرفه تاع هادي شوكولا نوفا. هنا تحبوا ديروا sirop ولا حليب وحده ولا كيما حبيتو. انا درت شوية حليب مع مغرفه تاع شوكولا. شربت هاد الطبقة الاولى باش ما تجيش ناشفة، ونجي نحكم الغراف تاعي ونبدا نعمر les verrines. هامليك قلت لكم شوفوا سمحوا لي، وهي هكاك سخونة الخليط، يعني هو هكذاك سخون عفوا. كل وحده ندير فيها واحد 2 غرارف ولا 2.5، المهم حتى تشوفوا هذوك les verrines تاعكم تعمروا. هنا وشنو حطيتهم في الفريجيدير، شدوهم مليح روحهم. وراح نجي الطبقة الثالثة راح نديرها شوكولا. هاد الشوكولا ولا sauce chocolat كنت خدمتها لكم déjà من قبل، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت نحط لكم الوصفة بالتفصيل، يعني تلقاو الفيديو باش هكا هاد الفيديو ما تجيش طويلة بزاف. نجي نعمر من الفوق كطبقه ثالثة وندير كمية مليحة ونسقمهم هكا بيدي بهذه الطريقة. حاجة سهلة قلت لكم ما كاش فيها مقادير بزاف وما تاخذش الوقت. انا هادوما نديرهم لبنتي هكا مع العشية، كيما تحبش تشرب الحليب ولا نعطي لها تاكل وحده كيما هادو، خفاف وبنان. والتزيين اختياري، تحبوا ديروا كاوكاو ولا لوز effilé ولا واش يكون عندكم. انا درت نفس المسكوتشو مفتت، درتو من الفوق. هاي ليك تحلية جاهزة، ما حبيتش نخلط فيها الالوان ولا خليت كلش marron. الطبقة الاولى قلت لكم هذاك البسكوي ولا واش يكون عندكم، وال deuxième flan، troisième chocolat. تجي بزاف بنينه ومن الداخل تجي تترعد وحدها. هاي ليك وكي العادة دوك نقسم لكم بمغرفه باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل. ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات. هاي ليك هنا نكون لحقت لاخر الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime وتكثروا لي من les commentaires، هكا تكبر القناة وتعم الفايدة. سلام.